أهلا بكم وسهلا. كأس العالم للسيدات، المنتخب المغربي يرفع التحدي بعد تحقيق إنجاز تاريخي. بعد كتابة التاريخ بفضل الفوز على كوريا الجنوبية في المباراة الثامنة ضمن المجموعة الثامنة برسم كأس العالم للسيدات، أستراليا نيوزيلندا، وهو أول فوز في المونديال. المنتخب المغربي تحديا جديدا للتأهل إلى الدور المقبل، وهو تحدي كبير يتطلب من لاعبات الأطلس بذلا مجهودا كبيرا لحجز بطاقة التأهل إلى الثمن النهائي. وبالفعل فوز كولومبيا على ألمانيا بنتيجة هدفين مقابل هدف واحد عن المجموعة ذاتها أدى إلى تعقيد الأمور بالنسبة للمنتخب الوطني في التأهل إلى الدور المقبل. وبعد انتهاء الجولة الثانية للمجموعة الثامنة، احتلت كولومبيا المركز الأول برصيد 6 نقاط، مقدمة على ألمانيا ب3 نقاط بفارق أهداف عن المغرب 3 نقاط الذي حل في المركز الثالث، بينما ظلت كوريا الجنوبية المركز الأخير 0 نقطة. وقبل الجولة الثالثة والأخيرة من مباريات المجموعة الثامنة، حسابيا ما زال بإمكان المنتخبات الأربع جميعها التأهل. وبالنسبة للاعبات الأطلس فعليهن أن يوقعن على نتيجة إيجابية ضد كولومبيا واعتذار تعثر ألمانيا للمضي قدما في المنافسة. وستتمكن لاعبات رينات بيدروس من الوصول إلى دور 16 من المونديال في حالة الفوز على كولومبيا، مع هزيمة أو اعتاد ألمانيا أمام كوريا الجنوبية. بهذا السيناريو سيحصل المنتخب الوطني على 6 نقاط مثل كولومبيا، بينما ستحل ألمانيا المركز الثالث برصيد 4 نقاط أو 3 نقاط. وقد يكون التعادل مع كولومبيا كافيا أيضا للمنتخب المغربي إذا سقطت ألمانيا أمام كوريا الجنوبية، إذ يستحق لاعبات الأطلس 4 نقاط في المركز الثاني خلف كولومبيا في المركز الأول ب7 نقاط، بينما ستحل ألمانيا وكوريا الجنوبية المركز الأخير ب3 نقاط. كما يمكن للمغرب أن يتأهل حتى لو انتصرت ألمانيا على كوريا الجنوبية، لكن عبارة المنتخب المغربي سيضطرون للفوز ب4 أهداف على كولومبيا نظرا لفارق أهداف بالهزيمة 0-6 في المباراة الأولى أمام ألمانيا. وبعد أن ظهرت لاعبات مغربية شخصية قوية من خلال تجاوز الهزيمة أمام ألمانيات وانتزاع انتصارهم ثمين بعد كوريا الجنوبية، تعتزم لاعبات الأطلس الدفاع عن حظوظهن حتى النهاية والذهاب إلى أبعد نقطة ممكنة لإظهار الوجه الحقيقي لكرة القدم للسيدات النسوية المغربية التي تتطور وتتألق في مختلف المسابقات. بفريق قوي متلاحم، يطمح المنتخب المغربي بطل إفريقيا إلى تشريف كرة القدم النسوية في أول مشاركة في كأس العالم. شكرا على المتابعة وإلى اللقاء.